هنا كنديماريو la moto واحد تقريبا شي دقيقة 2 دقايق بحال هكاك. من بعد غير كدفى الزيت كنديرو هاد ال boulon هذا، كنحلوه بهاد الساروت ديال 17. Voilà، هنا بعد كنحلو هاد la jauge هذا، après كنحلو هاد ال boulon هذا، كنيطويو هاد la كما كنحلو هاد la jauge هذا ياك، كنحلو هاد ال boulon ديال 17، كنيطويو هاد ال partie هادي اللي هنايا، كتنيطوي مزيان، ça marche، بما استقطر الزيت وكنرجعو داكشي لبلاصتو. انا نوريكم كيفاش. بالنسبة لهاد الساروت ديال 17 كيفاش كيرجع، هاد البلاصة اللي هي صغيرة كترجع هي الاولى. هذا باش كنحطو، راه ما يمكنش تقلبو وغتحط هاد الفلتر هذا هكا، هادي هكا كيتحط. من بعد كنجيبو هنا في البلاصة ديالو نيشان، من ملي كندور حتى كيتشد ليا ال filetage، حتى كندور ما خصوش يدور عوج. Voilà، بحال هكا راه بدا كيدور هكا، خصو يدور بحال هكا بيدي كيدور، باش ندورو عوج ونزيد نفاريفي. اجيكم التزيار كيفاش كيكون. كنجيو من هنا على اليمين، كنعاود عاوتاني كنعطيه واحد جوج تكات وكنحبس. من بعد كنحطو هاد الدواز هذا في بلاصتو هنايا، كنخوي الزيت. انا الزيت هنا déjà راه عبره. انا الموطور اللي عندي انا كاين سميت امل، سميت امل هي هادي. انا من بعد ملي كنساليو وكنديماريو وكنسدو هادي، كنسدو هادي السالب 17 ديالنا، وكنشوفو هنا واش كاين شي بويج ولا لا.